2. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. راكم غاية؟ الحمد لله. والله الحمد انت يا لله. ça va؟ والله لا غاية. الحمد لله يا اخو. معكم ايمن الدين من بلعباس. خيار الناس. مرحبا بك خويا. اليوم غادي يغني لكم اغنية تاع شاب مامي، مدي لي وجه الهضرة. مرحبا خويا، تفضل. مرحبا بك. ربي يحفظك، شكرا. Bonne chance. يا مديلي وجه الهضرة ما تخلينيش وهكا ويا يدلالي قدرة الغربة والدقة حسبت اللي فات لي من ابويا، وعلاش لعبتي بيا عندي كل يوم جاي ويا يدلالي جداري عمري تبعتي شو الرخاص ويا. يا وسيلي يا خيف مخي روح لي وها دلالي وجه الاول تحط لي انا والزوج قاضي. Répétition البارح، على بالك مزية درنا répétition البارح parce que شغل اللي تعرف la gamme اللي غادي تغني فيها، تما لا كي صيفطتوا لنا في الواتساب وقلتوا لنا على la gamme اللي نغنيو ما غلطتوش نيشان، خاطر غادي يكون تغني في gamme واحدة اخرى ما تغنيش نيشان. انا البارح كي جيت درت répétition عطيتها la gamme تاعي اللي نغني فيها ومن طيب يعني كاع تو كي دخلنا انا ساهله، هي رخف روحك عادي كفنان، دخلت تغني تخرج. برافو، رانا لقينا مامي الصغير. عماد الدين، يعطيك الصحة خويا، برافو عليك.